بكم مشاهدينا مرة تانية وآخر فقرات يوم جديد النهاردة، ولسه مع الفن والثقافة ولكن وقفة شعرية مع الكاتب الشاعر منورنا النهاردة الأستاذ بشري العدلي. نورني، صباح الفل. أهلا بحضرتك. أستاذ بشري، حضرتك ليك 3 دواوين وديوان اللي هنركز عليه النهاردة وهو حينما تبحر الكلمات. ولكن قبل ما نبدأ كلامنا عن الشعر، في ملمح خاص ما بين الكتابة وما بين العلاقة الأسرية أو علاقتك بوالدك الله يرحمه. الكتابة، أي إنسان في الدنيا لابد أن يكون عنده ملكة فطرية في الكتابة. كل واحد فينا عنده إحساس ومشاعر. هذه المشاعر هي اللي بتدفع الإنسان للكتابة. حضرتك لو كتبت مقالة، قصيدة، قصة، لابد أن تنبع من ذات نفسك. أي إنسان يستطيع أن يكتب فهو قادر على الإبداع. أما الذين لا يعبرون عما حولهم أو لا يكتبون ما يشعرون به، هؤلاء لا يستطيعون أن يكون لهم كلمة في المجتمع أو يستطيعون أن يؤدوا دورا في المجتمع. بالنسبة للظروف التي تحيط بالإنسان، هي عامل أساسي في الكتابة. أنا كشخص مررت بتجربة الغربة، تجربة وفاة الوالد الله يرحمه، أشياء كثيرة جدا هي بتدفع الإنسان للكتابة وتدفع الإنسان يمكن اللي ملاحظ شوية بعض الكتابات الخاصة بعلم النفس أو علم الاجتماع بيقول لك إن مشاعر الإنسان طول ما هي مكبوتة بتكسره، أول ما تطلع ولو في الكتابة حتى وبشكل عفوي بتبدأ تخليه شخص أقوى. أحسن، صح. أي إنسان بيمر بتجربة سواء كانت حزن أو فرح، لابد أن هي تؤثر عليه بالإيجاب، لا تجعله ينكسر أبدا، بل تجعله إلى الأمام دائما. الكتابة بالنسبة لأي شيء الإنسان شيء صعب. ليه؟ لأنها تحتاج إلى لغة، تحتاج إلى فكر، تحتاج إلى ألفاظ، تحتاج إلى مشاعر كثيرة. أي إنسان يستطيع أن يكتب شيء صعب. أما بالنسبة للمتلقي أو القارئ فهو شيء سهل ممتع، ولكن التعبير عنها ولو بشكل عفوي يعبر. أنا أطالب حتى ابن حضرتك أو أي إنسان بيسمعنا أو أي طفل، شجعوا الأولاد على الكتابة، على القراءة. مجرد أنه يعبر بفكرة عما يدور داخله، هذا شيء طيب. ولو أن أزمتنا أزمة ثقافة، أزمة فكر، أزمة قراءة. من يقرأ الآن؟ من يقرأ؟ وإذا قرأ هل فهم؟ هذه هي المشكلة. مشكلتنا وسائل الإعلام، الإنترنت ووسائل التواصل الاجتماعي، الفيسبوك وتويتر، جعلت الشخص غير قادر على أن يمسك كتابا فيقرأه. حتى المثقفين إذا أمسك كتابا ينظر إلى العناوين، هذا ليس المطلوب. طب ما تيجي نعيش مع العناوين شوية يا أستاذ بشري. إن شاء الله. عنوان الديوان حينما تبحر الكلمات عنوان حالم، حتى الصورة فيها يعني هي رومانسية أو فيها شيء من الحلم يعني. الاختيار جه ازاي؟ حينما أردت أن أكتب هذا الديوان، أردت أن أبحر في كل كلمة، في كل مجال. الغربة، الحنين للوطن، الحلم الذي يراودني ويراود كل إنسان. أردت أن أجعل الكلمة تبحر في كل مجال. جميل. العناوين متنوعة ما بين الوطني ما بين الوطن وما بين الحب وما بين الحلم الذي يسكن داخل. هتختار لنا ايه نبدأ بيه نسمعه معاك؟ إن شاء الله. خليني الأول على ما حضرتك تجهز أقول للمشاهدين الإهداء اللي حطه الأستاذ بشري العدلي، والإهداء هنا لوالده اللي هو فعلا مرتبط بيه، وده شيء واضح الحقيقة في قصائد كتير موجودة في الديوان. ويقول: الشعر بالنسبة لي حكاية كبرى، قصة عشق لا تتمكن الكلمات منها، فأنا لا أكتب كلماتي إلا من ساحات أعصابي. تراني لمن أهديها لمن أعطاني حياتي ولم يبخل علي بحياته، كذلك إليك أبي الحبيب في رحاب الله جل في علاه. ابنك بشري العدلي، ربنا يرحمه. الله يرحمه. وهو عايش فيك وعايش جواك، وانت بتعبر بكلمات رقيقة طبعا. حتى المصريين يقول لك اللي خلف ما ماتش. ربنا يرحمه ورحم اموات المسلمين. نسمع ايه معاك نستمتع بكلماتك؟ حلم بنفسش. أيها السابح في فؤادي، أيها الكائن في جسدي،
كفى ركدا في مخيلتي، نظراتك لي تصفعني، كفى ركدا بداخلي. يوما ما جلست في غرفتي وأمسكت فنجان قهوتي، ودخانها يتصاعد بعزتي، وبجواري أكوام ذكرياتي. تأملتها لأسبح في ذاتي، ووجدت السنين تتراكم حولي، وزادت ذكرياتي من هولي. فلا أسمع إلا هذيان قولي، أحلام أثقلت فؤادي تخبرني أن الطائر ما زال حيا. هذا الطائر اللي هو الإحساس اللي جواك، جوا كل إنسان طائر، اللي هو الحلم الجميل اللي بيسعى لتحقيقه. تخبرني أن الطائر ما زال حيا، سيأتي قريبا ينادي، يرفرف بجناحيه أبيا، في جفنيه قصر ظليل، صوت الحلم الجميل، ظهور البنفسجي تميل، وطائري ما زال يطير. يعني كل ما شيء حولك بيتغير، لكن الطائر الذي ما زال داخل الإنسان والحلم الجميل اللي بيسكنه، الأمنيات اللي بتحققها، ما زال يطير. وطائري ما زال يطير نحو الأنجم الحبلى، يقطف الأماني، تفتح الدنيا ذراعها، حيث الشمس تمحو كل ظل، وأزاهير الصبح تعطر الكون. ثم عاد حاملا في جناحيه عبرات السنين وآلام المتعبين، عبرات المقهورين. طار شهورا، طار سنينا، طار عمرا، طار حتى من له بحر الزمن ودرب السفر. تأملته بعد حين فوجدت السفر قد سحق أيامه، واحترق الضحك على شفاه، ورقص ذبيحا فوق أشلاء السنين، يعلن نهايته ويصيح. وددت أن أقطف أمانيك، لكن هيهات هيهات، فأخذته وقلت لنفسي، لماذا لا تكون أحلامنا بالنهار؟ الله، لماذا لا تكون أحلامنا بالنهار؟ ختمتها بتساؤل. نريد أن نحقق أحلامنا. نريد أن نحقق. وليه بالنهار؟ لأن النهار يرمز، أو النور يرمز إلى الأمل والتفاؤل والضياء. ده حقيقي. في قصائد جوه الديوان ده أستاذ بشري، وهي خاصة بالوطن. نعم. وحضرتك ليك عنوان خاص بمصر تحديدا، وبالتالي عبرت بكلمات. بس خليني أسأل عن وقت كتابة هذه القصيدة، هل خاص بأي مرحلة من المراحل اللي احنا مرينا بيها في مصر، ولا مصر والوطن لن يغب عني أبدا. مصر أثناء الثورة وقبل الثورة وبعد الثورة هي داخلي. حينما أكتب عن الوطن الحالم، أكتب ماذا أريد من الوطن. حضرتك عايش في الكويت؟ نعم. طول السنة. نعم. وبالتالي مصر هي بالنسبة لك كل شيء. حلم الرجوع بقى. حلم الرجوع ورجوع مصر. هي حلمي أنا كرجوع لمصر. وحلم أن ترجع مصر، أن ترجع مصر كما كانت. مصر رجعت بالفعل، وبالتالي قناة السويس الجديدة مدية أمل كبير لكل المصريين. سترجع وستكون في أفضل حال بمشيئة الله إن شاء الله. كتبت إيه تعبر بيه عن بلدك؟ قصيدة عنوانها نقوش في ذاكرة الوطن. تمام. يا مصر، يا نبض قلب العاشق، يا درة على جبين واثق، يا قلبا أناديه، يا كنزا أبديه، من أعماق روحي أبغيه. أراك في جداول الماء والقمح، في شعاع الجرح والفرح، أراك في عين الكون صرحا، أراك في الموائد والشوارع، أراك في الكنائس والجوامع، أبية على كل طامع. أقسم يا وطن اللامع أني سأخيط من أهداب عينيك، شعاعا من نور بين يديك، يضيء الطريق بكلمة لبيك. سأجعل دمائي منهلا، لعزك تكون سلما، وسأمشي على أشواك ضرب أمانيك، وأسخر من عواصف تعاديك، وأسخر من عواصف تعاديك. يا وطني أنت حلمي الجميل، أماني من كل خب جليل، فداك الروح ودمي يسيل. الله. يمكن المرحلة اللي فاتت كتير من الشعراء تأثروا بحال الوطن العربي، وحضرتك عايش في دولة عربية
بتهيألي عينك بتكون يعني النظرة بتكون أوسع شوية من اللي عايش في نفس البلد بيعاني من نفس المشاكل. كل إنسان يعيش خارج وطنه يشعر بآلام الغربة والحنين. آه. لكن الفرق بين إنسان يعبر عن ذلك وإنسان يضبط في نفسه. الإنسان الذي يعبر عن ذلك هو القادر على أنه كاتب أو قارئ أو شاعر أو قصاص أو روائي. الفرق بين كلنا عندنا مشاعر، لكن من منا ينسى فضل الوطن عليه أو فضل حتى أهل بلدتي أو والدي أو والدي. لكن المشكلة في من يعبر. من يعبر ومن هو قادر على إيجاد بعض الأفكار والحلول اللي ممكن وحضرتك بره المشكلة أو أبعد شوية تقدر تشوف بعين تانية. ليك نظرة تحليلية فيما يحدث في الوطن العربي بشكل حتى إنساني؟ الوطن العربي أستطيع أن أقول أن الوطن العربي في حاجة إلى تصحيح واضح. ما يحدث في الوطن العربي الآن من قتل وتمزيق وتشريد للأبرياء يرضي من؟ إذا كان هناك خلافة ليجلسوا على مائدة المفاوضات ويتفاوضوا من أجل إنقاذ الوطن العربي. من الربحان في هذا؟ من الرابح في هذا الذي يحدث؟ الخاسر هو الإنسان عموما. الإنسان. فطرة الإنسان اتغير فيها حاجة من وجهة نظرك يا أستاذ بشير؟ أشياء كثيرة جدا. إيه اللي هل اتغير؟ الإنسان في هذا العصر هو إنسان في الخمسينات والأربعينات؟ لا يمكن. قد أعذره، لكن في ظروف مادية وظروف اجتماعية وظروف نفسية وظروف اقتصادية هي التي جعلت الإنسان يتغير. إيه الملمح الغالب في العرب الفترة دي وشايفه بيتأصل في تركيبتهم ما كانش موجود زمان؟ الانتماء. ده حاجة إيجابية. أنا قلت تركز على شيء سلبي. الانتماء ده الشيء السلبي. ده الشيء السلبي. لم يعد هناك انتماء. لم يعد هناك انتماء، لكن مش شايف انتماء للأسرة انقرض قليلا فقليلا. انتماء للمجتمع الذي يعيش فيه الإنسان، مجتمع للأمة العربية، الانتماء للأمة العربية كمان. ليه سبب يا أستاذ بشير؟ السبب كما قلت لحضرتك، السبب في عدم الفهم الدين الصحيح، غلبة النظرة الاجتماعية، التفكك الأسري، أشياء كثيرة ده. عبرت عن الموضوعات دي في ديوانك يا أستاذ بشير وكتبت قصائد خاصة بالحالة المجتمعية أو الحالة الإنسانية عموما؟ أنا والله كتبت قصيدة عن فارس المنتظر. المخلص بقى. يعني ألخص يعني رغبتنا في إيجاد فارس. هذا الفارس قد يكون شخص، قد يكون حلم، قد يكون قائد، قد يكون أي شخص يستطيع أن ينقذنا من هذا المنزل. نسمع معاك أستاذ بشير. بعنوان الفارس المنتظر. يناديني الماضي من حين إلى حين، تدعوني أنوار السماء تغريني، غادرتني الكلمات تلعنني، أخرجت دفاتري فبكت كلماتي، كم يحمل جسدي جراح أمتي، وفي روحي المحزونة آلام وآلام، كم مر من زمن من رحلة الوطن الحزين، في انتظار الفارس المغوار، يتسلل من رماد القبور، يسلك نفس الطريق نحو النور، لكن أين المقر؟ اختفى من خارطة الوجود، وحقائب الوداع أثقلت كواهله، غبار التعب يمحو آثاره يزيلها، لكن بقايا صور تبحر فيك، هنا يدنيك البعد، تقف حائرا مجدوها، تنتظر انتهاء الطريق، كل ملامحك تشتاق لوطن منه تفوح، ظهور المجد وبسمة الصبح. غيابك عنا أيها الفارس تئن له صدورنا، يثير أحزاننا، أيها الفارس المنتظر انتفض مزق أكفانك، لا تبكي فغدا يبتسم الصبح على وقع حوافر خيلك. دايما نختم قصائدنا بأمل، وده شيء أنا ملاحظاه حضرتك دايما بتختمها بأمل وتفاؤل. لا بد من بعد الظلام أن يأتي النور. ده حقيقي. وهنا يعني أريد أن أتحدث عن كلمة أوجهها لكل الناس. القراءة. رسالة من الأستاذ بشري عدلي لكل مشاهدينا
ثم القراءة. كثير من المثقفين بيقولنا الحقيقة بيركزوا لا على هذا يستطيع الجانب. مجتمع ده حقيقي. ما أن يتقدم بدون القراءة. مم. نغرس في أولادنا حب القراءة. هذه قراءة تنمي عقله اجتماعيا وسياسيا وثقافيا ورياضيا. كما قل القراءة غذاء العقول. كيف نغذي عقولنا ونبني مجتمعنا بدون أن يكون هناك قراءة أو ثقافة أو فكر أو إلى آخره. وبالتالي أهمية الثقافة مرتبطة جدا نعم. بالكتاب وعودة الكتاب للبيوت المصرية. لا بد أن يعود. ده حقيقي. والله أنا حينما أقرأ أو تقولون اقرأ الكتاب على الفيس، صدقيني لن يستطيع أن يفهم ما هو المكتوب. ما أروع أن يمسك الإنسان الكتاب ويقرأ فيه ويسجل. هذا نريد أن نعود. متعة الحقيقة. متعة ما يحسش بيها اللي جربها. متعة في القراءة في الكتاب ده شيء يحزنني أن يمسك إنسان كتابا ثم يقرأ العناوين ولا يستطيع أن يقرأ ولا يستطيع أن يفهم. خلينا نختم بختام الديوان ونختم بآخر قصيدة حضرتك كتبتها ويكون مسك الختام بعنوان إيه يا أستاذ بشر؟ أظن إن هي إهداء للوالد برضو. حاضر. فارقتني يا أبتي، فارقتني يا أبتي وطيفك ما غاب عني. بكى القمر طول ليلي أغنيته الحزينة لأجلي. فرقت نجوم ليلي وكم هطلت دموعي. كنت أبغي رجوعي طفلا تأخذني لأحضانك. ساعة الحائط تذكرني بك والأيام لا تفصلني عنك. ستظل يا أبتي وإن بعدتنا الدار أملي والمنار ينبت سنابل فرحي. ربما يداوي جرحي عيناك ترافق رحلتي. تركبني تؤازرني في عالم المخادع. سأراك حتما سأراك لحنا قد حلق بسمائي. أتنفسك عبيرا مثل هوائي كي أنسى شهقات الوجع وينحسر بعيني الدمع. يرحمك الله فكنت لي نبضا للقلب وأشتاقا. روحا قد ذهبت يا أبتي فأنت روحي. بشكرك على كلماتك الرائعة وفيها ملمح كبير من اللي انت قلت عليه وهو الانتماء والوفاء. الحقيقة انت يعني حالة خاصة وعلاقة خاصة ما بينك وما بين الوالد وهي دي اللي صنعت منك شاعر. الوالد لم يمت ولا سيظل يعيش في داخلي إلى أن أموت. الوالد بالنسبة لي أو الأم أو أي والد بالنسبة للجميع هو أساس الحياة، هو الانتماء نفسه. لم يكن انتماء لوالدك أو والدتك ليس هناك انتماء. ولكن لي كلمة أخيرة على كل الناس أو على كل الشباب أن يرجع إلى الثقافة وأن يرجع إلى يثقف نفسه بعيدا عن كل الأفكار السيئة. ويختار ما يليق به. يعني مجتمعنا الآن ما نتيجته؟ أننا ابتعدنا عن القراءة الهادفة، القراءة التي تنمي العقول. أما ما يحدث في المجتمع الآن وصفحات الفيسبوك وتجدنا ما على صفحات الفيسبوك من أفكار شاذة أو أفكار تهدم المجتمع. نريد أن نرجع شبابنا. وبالتالي العقول أصبحت عرضة أكثر للتشويه. نعم. يعني إنك تتبنى أفكار ممكن تخلق منك شخص سلبي. ولكن على العكس اختيار وانتقاء الأعمال الجيدة تهيألي ممكن يغير إن شاء الله. وأنا على أمل إن شاء الله وفي تفاؤل إن شاء الله بالمستقبل. إن شاء الله. بشكر جدا الكاتب الشاعر الأستاذ بشري عدلي، نورتني وصباح الخير عليك مرة ثانية. مشاهدينا بشكركم على متابعتكم لحلقة النهارده وبشكر زميلتي سامية اللي شاركتني الحلقة. وبكرة إن شاء الله فريق عمل جديد. كنت معاكم كارولين، إلى اللقاء.